السلام عليكم. شوفوا الطرقه اللي كيتصايبوا عندنا في المغرب. شوفوا الكسيده، كنا غنموتوا اليوم بواحد الكسيده اللي شوفوا. ها هو القادوس. لا عافاك عافاك، قول لهم يدير حتى حاجة تم. ما يدير والو، هي تسبب الكريم. لا عافاك عافاك، لا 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 ما ديرش، لا حيدها حيدها، غيقول لك راه كنا دايرينها، كنا دايرين، حيدها عافاك حيدها، غادي يقول لك كنا حنا، عافاك الله يجزيك بخير، حيدها هذه حيدها باش يعرفوا الكارثة. شوفوا القادوس اللي مصايبه الجماعة ولا شنو اللي كيصايبوا الطرقان. لا انا دايرة live دابا. شوفوا جايين بشوية من الطريق من هنايا، جايين بشوية وصلنا لهنايا. شوفوا القادوس، شوفوا القادوس تضربات فيه الرويضه تفرقعات. الحمد لله ما كان حتى واحد قدامنا اللي غادي، الناس هما دو الشهود اللي شافونا ملي كنا جايين بشوية، الحمد لله ما كان حتى واحد قدامنا. شوفوا الطوموبيل، الطوموبيلات اللي حفظونا ضربنا فيهم باش قدرنا الطوموبيل وقفت لنا. شوفوا الطوموبيل، شوفوا الكوارث انهم مصايبين قادوس وما دايرين له حتى شي حاجة باش بنادم اللي جاي يعرف راسو فين غادي. شوفوا الرويضه اللي تفرقعت فيه. انا بغيتكم تبارطاجيو هاد ال live هذا، بغيتو تبارطاجا. شوفوا الطوموبيل، شوفوا الطوموبيل، شوفوا على الكسيده. شوفوا تخيلوا يصايبوا الطرقان بهذه الطريقة وما يحطوش علامات تشوير بان كاين قادوس يلاه مصايب، بان كاين قادوس في الطريق يقدر يقتل العائلة، يقدر يقتل الناس غاديين في الطريق. شوفوا.